طب في القرآن الكريم الله سبحانه وتعالى يقول للرسول صلى الله عليه وسلم ألم تر إلى كذا، ألم تر كيف كذا، والرسول صلى الله عليه وسلم لم يرى يعني، فلما يستخدم صيغة ألم تر إلى كذا؟ هو هذا ألم ترى في اللغة العربية يأتي لمعنيين. الأول السؤال عن الرؤية البصرية أو القلبية. ألم ترى خالدا اليوم؟ سؤال يعني لاحظته أو لم يعني. نعم. ألم ترى الأمر كما أراه؟ قلبي. تعلم أو تظن أو أي يعني ترى كما أراه. نعم. هذا معنى. المعنى الآخر معناها ألم تعلم، ألم ينتهي علمك، للتعجيب. والرؤية بمعنى العلم؟ نعم، هو بألم ترى. هذه الصيغة تحديدا نعم. يعني. وتأتي للتعجيب سواء كان ممن يراه أم لم يسبق له رؤية به. ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب، سواء كان رأى يعني أم وما رأى. خلاص هو إذن للتعجيب. يعني تعجيب. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء؟ يرونهما. للتعجيب. طبعا ما يمسكهن إلى الله. ألم تعلم هذا؟ ألم تعجب من هذا؟ ألا تعجب مما يفعله الرحمن؟ ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلى الله؟ أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم؟ هذه رؤية مشاهدة لكن فيها تعجيب. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت؟ لم يروا. زمن بني إسرائيل قدامه. فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. ألم ينتهي علمك؟ ألم تسمع بهم؟ ألا تتعجب من أولئك؟ ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك؟ ألم تعجب؟ اقرأ النقاش بينهما، اقرأ الحوار. ألا تعجب من ذلك؟ ألا تعجب من هذا المتكبر وكيف كان يحاوره إبراهيم؟ ألم تر إلى، هو ألم تر إلى، هو هذا التركيب. ألم تر إلى يعني بالتعجيب. ألم ينتهي علمك؟ والقصد منها التعجيب، يعجب من هذه الحالة، يلفت نظر السامع الذي يحدثه المخاطب إلى أمر يعني يدعو إلى التأمل والعجب وما إلى ذلك. في قوله تبارك وتعالى وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. معنى ضامر ومعنى فج عميق ومعنى ضامر المهزول من السفر. ضمر يعني ما يركبه من الإبل أو يعني ما يركب من الحيوانات، وعادة الإبل كانوا يركبون فيها. لو واحد ركب على خيل أو يعني أو أي شيء أي دابة فراح تكون مهزولة من السفر الطويل، خاصة أنها من كل فج عميق. كيف لا تكون مهزولة؟ من كل مكان بعيد عميق. وحتى ذكرنا مرة عميق ولم يقل بعيد، لأن الارتفاع أصعب من البعد، من مجرد البعد في الأرض المستوية. فيهزلها. وقال من كل فج عميق، وإن كان مقصود به البعد، لكن كلمة العمق أدل على الهزال. مشقة، ما فيها مشقة، فيها صعود عن بعد كمان. حتى كلمة فج هي يعني أشق من كلمة طريق، لأن أصل كلمة فج أصلها هو الطريق في الجبل. أصلها يعني طريق وعر ليس معبدا ولا ممهدا. يعني شوية أيضا صعب، لأن أيضا الجبل في صعود وفي نزول. فإذا فاج وعميق كلها تدعو إلى ضمور وهكذا. إضافة إلى أنه الحج هو ارتفاع عميق. يأتي يصعدون، الحج ليس ارتفاعا بالحسنات وما إلى ذلك، هو في المقام. فيأتي من كل فج عميق يصعدون على يصل إلى مكانهم. فهي أنسب من كل ناحية من كلمة بعيد. والضامر هي الإبل وما يركب يعني من الدواب. ما يركب الإبل ويركب من الدواب. نعم. الضعيفة الهزيلة من هذا السفر الذي أنظاه السفر. نعم. يأتي وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا يمشون على أرجله. جمع راجل، الراجل هو الذي يمشي على رجله.
يبقى هي يأتوك رجالا وعلى كل ضامر. نعم يعني هذه يأتون حافين رجالا وعلى كل، يعني رجالا وركبانا. لا إما راكبا كيف يمشي؟ إما راكب أو ماشي كيف يعني؟ ليس اسمها وسيلة يعني. صحيح. ولا هو قال يأتينا للدواب طبعا. والمفروض يأتون؟ لا يأتون للرجال. هم رجال. يأتوك وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق. مش اللي يروح يحج الرجال؟ لا هن الإبل تأتي من كل فج، يعني المسافة طويلة، يعني القريب قد يأتي مشيا، لكن البعيد اللي في المغرب كيف يذهب مشي؟ لا يركب. إذا وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا. قسم يأتون. هذا قسم. أي قسم. وعلى قسم. كل ضامر يأتينا. قسم طبعا. هل يأتينا على كل ضامر؟ أن يأتينا ولا على رجال وعلى كل ضامر؟ لا على كل ضامر. يبقى مثلا يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتينا. أي ركبان مشاة وركبان. يأتوك مشاة وركبان.